بنت فاميليا. يا خالي، بنت فاميليا، bien sûr بنت فاميليا شيخ، وعائلة معروفه، تعرفهم مليح مليح. نعرفهم. ايه، ما تكونوش بعيد منا شيخ، وتحبينا وعلى بالك الشيخ، الحب ما عنده لا مكان ولا زمان. يا راك تشعر يا سيدي، ما عنده المكان. تشعر؟ لا لا لا. هي هذه الطفلة واش يا سيدي؟ هيا ورينا تراش، بالك صح، بالك راك من نيتك، ربما صح، بالك تتبدل حياتك، يروح لك النوم. يروح. وتجيك الخدمة وتجيك الاستبشار. إيه، نروحوا نزوروها ونخطبوها وين جاية هذه؟ هي هنا برك، جارتنا. جارتنا هنا؟ إيه، جارتنا هنا في العمارة شيخ. داخل العمارة؟ والله غير هنا، والله العظيم. وين اللي عندي؟ وين راهي الطفلة هذه اللي مش متزوجة في العمارة سيدي؟ انا هنا وما نعرفش، ضيفه هذه ولا؟ لا لا، تسكن هنا وتعرفها مليح شيخ، خيخي. خيخي؟ خيخي. وين خيخي؟ خيره. خيره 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 خيره. خيره.